زراعة الأسنان ليه يا دكتور غالية كده؟ أو بشكل عام ليه يا دكتور أسعارك غالية؟ أولاً قبل أي حاجة طب الأسنان أو صحة أسنانك ما بقاش رفاهية، لا ده معتمد عليه صحة باقي جسمك، عشان كده بكل بساطة مش هتستخسر طبعاً في صحتك. طيب الأهم أنا كمريض إيه اللي يضمن لي إن أنا مش هرمي فلوسي في الأرض وترجع الزراعة أو التركيبة أو الحشو يحصل فيه مشكلة؟ الضمان إن أنت بتشوف بعينك من أول تدخل العيادة لحد متابعة مستمرة لمدة سنة أو أكتر حسب الإجراء اللي عملناه، مع ضمان بنوفره لك مع جميع الخدمات من أول الحشو لحد الزراعه. اننا بنتكفل بالاجراء علشان تكون مطمن، التعقيم بيتم بشكل يومي، بتابعه بنفسي عشان نتجنب اي خطر. الخامات مع غلو الاسعار مستمرين بنفس الخامات، ما حاولناش نقلل عن اللي متعودين عليه في جوده الخامات اللي بنشتغل بيها. التخصص والدقه مهمين في كل اجراء، علشان كده لو مش دكتور علي اللي اشتغل لك اتاكد ان دكتور اخصائي هو اللي هيشتغل لك مع متابعتي، علشان الدايره دي تستمر وتفضل بنفس الجوده. طبيعي خدماتنا ما تبقاش اقل من كده لا في التكلفه ولا في الوقت. عيادات دكتور علي، الابتسامة اللي تستحقها.